قبل أن نبدأ، دعني أطرح عليك سؤالاً واحداً فقط. ماذا لو كان مقطع عشاء قديم ولقطة عابرة على طاولة وجمجمة قيل إنها مجرد ديكور هو الخيط الذي أعاد إشعال واحدة من أكثر القصص إثارة للجدل؟ وماذا لو كانت أغنية عاطفية تبدو عادية في ظاهرها، لكنها في نظر البعض رسالة تحمل رموزاً تتجاوز الفن بكثير؟ ما سنعرضه في هذه الحلقة ليس مجرد إشاعة عادرة، ولا مقطع فيديو انتشر على مواقع التواصل الاجتماعي ثم اختفى، بل رواية تم تداولها وربط أحداثها ببعض كما ظهرت في بعض الوسائل الإعلامية والمنصات الرقمية. رواية تتحدث عن رموز تكررت ومشاهد أعيد تفسيرها وأسماء وضعت جنباً إلى جنب حتى بدت الصورة عند البعض أكبر وأخطر مما يتصور. فهل نحن أمام حملة شائعات ضخمة لا أكثر، أم أمام خيوط قصة أعمق لم تتكشف كل تفاصيلها بعد؟ ابقوا معنا حتى النهاية. فضيحة مدوية تتصدر العناوين. الفنانة نانسي عجرم، واسمها يربط مجدداً بملفات رجل الأعمال الأمريكي الراحل جيفري إبستين، وفيديو قديم يعاد تداوله بقوة ويثير جدلاً واسعاً، واتهامات وصلت حد القول بانتمائها إلى الماسونية. تفاصيل كثيرة ومتشابكة سنعرضها في هذه الحلقة، ونبدأ من ذلك الفيديو الذي وصف بالعشاء الغريب لنانسي عجرم مع زوجها في فرنسا. الفيديو يعود إلى عام 2017 حيث أقيمت حفلة عالمية حضرها مشاهير من مختلف أنحاء العالم، وسرعان ما وصفت أجواؤها بأنها استثنائية وغامضة، بل إن بعض المتابعين اعتبروها أقرب إلى سهرة ماسونية بامتياز. الطعام قدم داخل جماجم قيل إنها مزيفة، هذا ما تم تبريره رسميا، كما وضعت مجسمات لرؤوس بشرية على الطاولات، وظهر ذلك بوضوح في المقطع المتداول الذي يجمع نانسي عجرم بزوجها وسط أجواء داكنة وأقنعة وإضاءة حادة ومتناقضة بين السطوع والظلال. الزوج نفسه وفق ما تم تداوله أكد أن الرؤوس والجماجم ليست حقيقية وإنما ديكور فني، غير أن بعض اللقطات من تلك الحفلة وصفت بأنها شديدة الغموض، واعتبرها متابعون طقوسا رمزية لتبدأ بعدها موجة ربط بين الفيديو وملفات إبستين، رغم عدم وجود أي دليل رسمي يربط المناسبة مباشرة باسمه. تعليقات مواقع التواصل الاجتماعي ذهبت بعيداً، حيث اعتبر البعض أن الفيديو قد يكون تسريباً من دوائر مرتبطة بملفات إبستين، بينما رأى آخرون أن الأمر مجرد قراءة مبالغ فيها لمشهد فني غير تقليدي. الجدل لم يتوقف عند الحفل، بل امتد إلى تحليل كلمات بعض أغاني نانسي عجرم مثل سيدي يا سيدي، حيث فسر بعض المستخدمين هذه الكلمات على أنها تحمل إشارات رمزية، وذهبوا إلى تأويلات تربطها بشخصيات شيطانية في التراث الرمزي الغربي، في حين يرى جمهور واسع أن هذه العبارات لا تتعدى سياقها العاطفي والفني الطبيعي في الأغنية العربية. هذه التأويلات تبقى ضمن آراء متداولة على المنصات الرقمية وليست حقائق مثبتة. ومع تصاعد الحديث خلال الساعات الماضية، اضطرت نانسي عجرم إلى نشر تغريدة أكدت فيها أن التجاهل والصمت لا يعنيان القبول، وأن ما يتم تداوله حولها يدخل في إطار الأخبار الكاذبة. وأضاف مكتبها الإعلامي بياناً رسمياً أوضح فيه أن ما ينشر يندرج ضمن الافتراء والتشهير المتعمد ولا يمت إلى الحقيقة بصلة، وأن ربط اسمها بأي ملفات أو جهات أمر عار تماماً عن الصحة، مؤكداً اتخاذ كافة الإجراءات القانونية بحق كل من يثبت تورطه في نشر أو إعادة تداول هذه الادعاءات دون تهاون، مع دعوة الجميع لتحري الدقة وتحمل المسؤولية. ورغم هذا النفي، استمرت التحليلات على مواقع التواصل، حيث أعاد البعض تسليط الضوء على رموز ظهرت في فيديو كليب حديث لها، مثل استخدام العين الواحدة التي تعرف في الثقافة الشعبية باسم العين التي ترى كل شيء، إضافة إلى ظهور ما قيل إنه شجرة الكابالا، وهي رموز يربطها البعض بالماسونية أو بنظريات المؤامرة، بينما يعتبرها آخرون عناصر بصرية فنية تستخدم بكثرة في الأعمال المعاصرة دون أبعاد تنظيمية. كما جرى تداول مقارنات مع فنانين آخرين مثل سعد لمجرد وهيفاء وهبي في سياق الحديث عن الرموز المتشابهة في بعض الأعمال الفنية.
وتوسع الجدل أكثر مع قراءة مشاهد من أحد الفيديو كليبات التي تضمنت خريطة غزة داخل الإطار، حيث لاحظ البعض أن الخريطة بدت منقسمة إلى نصفين، وأن الفنانة تقود دراجة فوق جزء منها، وهو ما فسره البعض على أنه يحمل دلالات سياسية غير مباشرة، بينما يرى آخرون أن ذلك لا يتعدى كونه مشهداً بصرياً ضمن سياق إخراجي لا يحمل بالضرورة أي رسالة خفية. تساؤلات طرحت: هل نحن أمام تعبير فني بحت أم رسائل مشفرة يفهمها من يبحث عن الرمزية؟ اللافت أن ظاهرة ربط المشاهير بالماسونية أو بالشبكات السرية تتكرر عالمياً كلما ظهرت رموز بصرية غير مألوفة أو طقوس غامضة في مناسبات خاصة. وفي حالة نانسي عجرم يبدو أن إعادة تداول فيديو 2017 بالتزامن مع استمرار الحديث عالمياً عن قضية إبستين هو ما أعاد إشعال النقاش. حتى اللحظة لا توجد أي وثائق قضائية أو أدلة رسمية تثبت وجود علاقة بين نانسي عجرم وملفات إبستين، وكل ما يتم تداوله يبقى ضمن إطار الشائعات والتحليلات الشخصية. وبين من يرى أن الفن أصبح ساحة لإسقاط نظريات المؤامرة ومن يعتقد أن الرموز ليست بريئة دائما، يبقى السؤال مفتوحا: هل ما نشاهده مجرد أعمال فنية أسيء فهمها أم أن هناك أبعادا لم تتكشف بعد؟ جزيرة إبستين، الاسم وحده كفيل بأن يبعث القشعريرة في الأجساد. جزيرة ارتبط اسمها بملفات ثقيلة وفضائح مدوية وتسريبات هزت العالم وقصص لم يكن يتخيل أحد أنها قد تحدث في مكان معزول وسط البحر. موقع بعيد عن الأنظار، محاط بالمياه من كل جانب، بدا لسنوات وكأنه خارج نطاق الرقابة، لكن ما يتم تداوله الآن لا يتعلق بما حدث فوق أرض الجزيرة، بل بما كان مخفياً تحتها. تشير التسريبات إلى أنه بعد فتح ملفات جديدة وتصاعد الضغوط الإعلامية العالمية، بدأت فرق مستقلة من الغواصين المتخصصين في أعمال المسح البحري استخدام معدات متطورة جداً لفحص المنطقة المحيطة بالجزيرة، أجهزة قادرة على كشف الفراغات الصخرية العميقة وتحديد التجاويف وتحليل البنية الجيولوجية بدقة عالية. ومع بدء عمليات الرصد ظهرت قراءات غير طبيعية على الإطلاق: فراغات ضخمة تحت الجزيرة، أنفاق ممتدة في أكثر من اتجاه، تجاويف متصلة ببعضها، وفتحات غريبة التكوين، وكأن هناك عالماً كاملاً مدفوناً أسفل سطح الأرض. في البداية اعتبر البعض أن الأمر لا يتجاوز كونه تكوينات طبيعية نتجت عن طبيعة الصخور البحرية، لكن مع إعادة الفحص والتدقيق ظهرت نقطة محددة مختلفة تماماً عن باقي التكوينات: فتحة واضحة معالم تمتد من باطن الجزيرة نزولاً حتى البحر مباشرة، بزاوية انحدار محسوبة واتجاه يتماشى بدقة مع مسار التيارات البحرية في تلك المنطقة. وهنا بدأت الرواية الأخطر. تقول المصادر إن هذه الفتحة لم تكن طبيعية، بل جرى تصميمها بعناية. الهدف كان التخلص من بقايا أجساد ضحايا دون ترك أي أثر. تشير الرواية إلى أن قوة التيارات في هذه النقطة تحديداً كافية لسحب أي جسم وإبعاده عن الجزيرة خلال دقائق معدودة، بحيث يصبح تعقبه شبه مستحيل.